اختي لك مشان الله تلاقيه هون وهون دوري عليه، يعني الا ما تلاقيه وين بده يكون راح يعني؟ لك يا لك بتلاقيه هون وهون، يعني وين بده يكون راح؟ لك ما بصير هالحكي، ما بصير، يعني وين بده يروح؟ الزلمة اعطاني هذا الرقم والله بتبهدل انا. لك شلون يعمل هيك؟ لك ما بصير هالحكي، ما بصير. لك ما بصير، شلون بتلاقيه هون وين بده يكون راح؟ يعني انا ايش اعمل بحالي؟ وين بده يكون راح؟ بتلاقيه هون وهون. انا ما يعني ما بعرف انا، يعني انا بدي اكون انت تلاقيه هون او هون، دوري عليه الا ما تلاقيه. لك ما انا مالي مصلحة بهالكلام، انا اللي بعرفه بدك تلاقيه، دوري عليه هون او هون الا ما يلتقى. مالي أنا. شلون يعني؟ لك شلون ما تلاقيه؟ لك انا بنفضها مع الزلمة، الزلمة اعطاني اياه، شلون انا بنفضها بقى معه بعدين؟ بتلاقيه هون او هون، دوري عليه منيح الا ما تلاقيه. يا وين بدها تكون شقة قلبه بلعته؟ ما بصير هالحكي، بتلاقيه. لك يا اختي دوري عليه مشان الله بتلاقيه، شلون يعني وين بده يكون اختفى؟ علي بس. نعم. لا تفضل. بس بس بس. تفضل عندك تليفون؟ إن الرقم المطلوب غير متوفر حاليا، الرجاء المحاولة لاحقا. حطه بجيبك. ليش ايش بي؟ حطه بجيبك عشان ما ينكسر، بس مشان ايش بي ايش بي؟ حطه بجيبك عشان بس ما ينكسر. حطيته بجيبك؟ إيه؟ تمام.